الإخوان، حياكم الله وأسعد الله صباحكم بكل خير. Donc انا هاد la vidéo هادي كندير انا مباشرة من الملعب الكبير لطنجة، في اطار واحد الحملة شرسة على السيد فوزي القجع. كاين واحد الهاشتاغ، هاشتاغ كبير، يعني دايرينو ضد هاد الرئيس ديال الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. حنا بدورنا كندو بجميع هاد التصرفات اللا أخلاقية في حق هاد الشخص هذا السي فوزي القجع. Donc بدون شك، يعني شنقولوا، يعني كاين ايادي خفيه في اطار يعني المحاسبة والتصريح اللي خرج به السيد فوزي القجع، يعني بعد المونديال ديال قطر، يعني في اطار المشكل اللي كان تيعرفوا الجميع، الا وهو مشكل ديال التذاكر. خرجت واحد المجموعة يعني مدفوعة من عند بعض الاشخاص اللي متورطين واللي غينالوا ان شاء الله، يعني القضاء غادي يقول الكلمة ديالو في حق هاد الناس هادو. يعني كاين الملف هو بين يد القضاء، ان شاء الله بحول الله غادي يكونوا معلومات اللي غادي تخرج عما قريب، يعني في اطار التحقيقات الجارية في هذه القضية دي ديال la billetterie ديال قطر. Donc هاد الحملة هادي اللي يعني الحملة اللي الحملة الشرسة كما كنقولوا ضد السيد فوزي القجع، donc كان السبب ديالها هو هذا. اما يعني باش يتغاضوا النظر، باش يتغاضى هو النظر على هذه القضية هذه، هو ما غاديش يتغاضى النظر لانه هو كبير على هذا الشيء، لان السيد فوزي القجع كبير على هاد المسائل هذه وما غيتبعهمش bien sûr في هاد الهوا ديالهم، لان السيد فوزي القجع كيطبق التعليمات السامية لصاحب الجلاله، لان صاحب الجلاله فتح يدو لافريقيا كاملة، وافريقيا كتعاون مع المغرب، والسيد فوزي القجع يعني كيكمل المهام ديالو على احسن ما يرام، وكيتيحوا فرصة الاعداء باش يمكن لهم انهم يبقاو يعلقوا على هذا الشيء هذا ويقول لك حقا راه السي فوزي القجع كاين الفساد في الجامعة، ما الفساد في الجامعة. حنا الى عهد قريب يعني الملاعب اللي دارت في المغرب يعني تضاهي الملاعب العالمية، وخير دليل على مركب محمد السادس اللي كاين في المعمورة، اللي جاو ليه زيارة الوفود العالمية وشادوا بما حقق في هاد الاطار هذا. Donc انا كنطلب من الناس ما ينساقوش وراء هاد الحملة اللي كما قلنا حمله شرسة، ما ينساقوش وراها. والسيد راه يعني كما كيقولوا الارض راه هي اللي كتبين le terrain، يعني كاين الواقع وكاين المواقع، كاين الواقع وكاين المواقع. الناس مخشيين وراء les téléphones، des smartphones et cetera، وباركين كيكتبوا وتابعين واحد الناس، ولكن داك الناس اللي دافعين هاد الناس هادو automatiquement غادي يبانوا من بعد، يعني ما غاديش تخرج لهم قضية سلمى. وكما كيقول عادل العماري ديال 10 دراهم ديال ال connexion، وكيبقاو كيكتبوا، وقال لك هو غادي يعيط لاصحاب القهوة يقطعوا عليهم الويفي، غيعيط لاصحاب القهوة يقطعوا عليهم الويفي هاد الناس هادو. Donc ما غاديش ينجحوا. والسي فوزي القجع كما كنقولوا دائما كبير على هذه القضية هذه. وانا بدوري كناشد الجميع انه اللي سمع هاد la vidéo ولا اللي شاف هاد la vidéo يحاول ينشرو، يحاول ينشر هاد la vidéo باش يمكن له يوصل لعدد كبير وكبير جدا من الناس، باش ما ينساقوش وراء هاد الحملة هادي اللي مديوره على السيد فوزي القجع. تبارك الله يعني. الناس يعني حاسديننا على هادشي اللي واصلين ليه، بما في ذلك يعني التظاهرات الرياضية اللي كتقام في المغرب، يعني تظاهرات كبيرة وكبيره جدا، اخرها هو الموندياليتو. ثاني حاجة هي المقابله ان شاء الله اللي غادي يجري المنتخب الوطني المغربي، اللي غيجري المنتخب الوطني المغربي ضد المنتخب البرازيلي هنا ان شاء الله في هذا الملعب هذا، والملعب جاهز من طبيعة الحال. يعني كما المانيا في واحد une certaine époque يعني تعطى لها بزاف ديال التظاهرات، انها نظمت بزاف ديال التظاهرات ونظمت كاس العالم الى غيره. المغرب غادي في نفس الطريق ديال هذا، يعني نظم مجموعة من، وخير دليل على ان المنتخبات الافريقيه، خير دليل على ان المنتخبات الافريقية كلها كتجي كدير المقابلات ديالها هنا في المغرب. وكنتمنى كما قلت، كنتمنى ان هاد la vidéo هادي تنتشر ويبعدوا من داك السيد ويخليوه يخدم. راه دازوا بزاف ديال في الوزارة ديال الشباب والرياضة والجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، وما داروا حتى وزه، يعني ما داروا والو. يعني كان داكشي كما كيقولوا كانوا كيغطيو الشمس بالغربال وصافي. اما هنا دابا الان حاليا كاين الواقع، كاين الواقع، ملاعب كبيرة وكبيره جدا. يعني ذكرنا الملعب ديال طنجه، الملعب ديال اكادير، الملعب ديال مولاي عبد الله، الملعب ديال مراكش، ديال فاس، الى غير ذلك. يعني كاين ملاعب كبيرة وكبيره جدا. نتمنى من الله ان هاد la vidéo هادي تلقى واحد تنتشر باش يبعدوا من هاد السيد هذا، باش يبعدوا من هاد السيد هذا، لان داكشي غادي يبان في القريب العاجل ان شاء الله شكون الناس اللي ورا هاد الحملة هادي. لان المسالة كانت واضحة، واضحة جدا، مسالة واضحة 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 جدا. انا كنقول ان السبب في هاد، السبب الرئيسي هو la billetterie، هو هما les billets ديال les terrains اللي كانوا في قطر. يعني هذاك هو السبب الرئيسي اللي جاب هذه الحملة هذه كامله. والجمهور ديال الرجاء البيضاوي، يعني الجمهور ديال الرجاء البيضاوي دائما هو اللي خارج مورا هاد المشكل هذا. الجمهور ديال الرجاء البيضاوي خارج مورا هاد الشيء هذا. donc باين شكون اللي دافعو، automatiquement غيكون معروف شكون اللي دافع هاد الشيء هذا. والسيد فوزي القجع يعني دائما يديه ممدوده للجميع، دائما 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 يديه ممدوده للجميع، يعني ما عمره ما رجع شي واحد، واللي قال له شي حاجة كيكون معاه. انا كنتمنى من الله كما كيقولوا، كنتمنى من الله تبان الحقيقة في اقرب وقت، تبان الحقيقة في اقرب وقت، وكل شيء، كل واحد اللي دار شي ذنب كيستاهل العقوبة كما كيقولوا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.